عندك صرفيه في موترك وبعدك جالس كي اوه ما الاول انت تعال معي واسمع الحكي بس. اسمع يا الحبيب، MTM يضبطوا لك فلاتر البيئه، ويضبطوا لك الانجكترات واي حاجه تخص الهوائيات للسياره. شغل معتمد من الحكومه ومعتمد من شرطه سلطان عمان، شرطه عمان سلطانيه المهم. انزين. وعندهم اجهزه، انا اتحداك اسمعني في هالفيديو، انا اتحداك اذا حصلت الاجهزه للتنظيف موجوده اي مكان في عمان ارجع لي انا واسوي لك ببلاش بحسابي. المهم تابع معي وتشوف. الحين اول حاجه بطلنا فلاتر البيئه مال موتري، طبعا 4 فلاتر. قبل لا يبدا يبطل وينظف يسوي كاميرات سنسر ويخليك تشوف بشوفة عينك اذا كان في اوساخ، في كسر، في اي حاجه، كله موجود على الكاميرا. اوف ما بطل عندي لكن يقول لي ان عندي هذا الفلتر هذا لا بس، لكن هذا يقول لي عندي متسكر بالكامل، متسكر بالكامل. فشوف قبل لا ينظف يعطينا من الاخر. الحين لما يفحص الثاني ايش اللي صار؟ عندي شغ حاجه بسيطه، ما شغ كثير، يعني ابسط حاجه قبل لا ينظف وتخسر فلوسك يبين لك بالمنظار ايش موجود داخل ويخبرك. انا عندي هذا حاجه بسيطه، قال لي ما تاثر، لكن الفلاتر عندي من عدمات بالاوساخ. المهم هذه الماكينه على مقاييس ومعايير السياره، ما اي كلام. يعني اول حاجه مثلا بسوي حال سيارتين، انا اوردي سيارتي تويوتا، بختار تويوتا. بعدين هني عندي بختار نوع السياره، طبعا أنا سيارتي اف جي كروزر، اذا اروح على قوتها اف جي لاند كروزر اف جي 4000 جازولين. اخترت حلو الموديل 2012. هنا بكتب مثلا سياره كم ماشي، خلينا نقول 120000. ليش؟ لانه كل ما استهلكت السياره بالاميال والمسافات نفس الشيء يختلف عندك الوزنيه والنظافه وكذا، العمر الافتراضي مثل ما يقول. خلصت سجلت بيان السياره بدقه عشان يعطيني كل هالمقاييس. سوي سيف افعل، هنا بتنظف لي. طبعا تنظف لي على مواصفات السياره وموديلها وكم ماشيه وقوه الماكينه، ما اي كلام يعني. طبعا اول ما يركب الفلتر داخل عشان ينظف لك، اول حاجه بيعطيك كم نسبه الانسداد في الفلتر مالي يعني. الحين شغلوا ولازم يفحص لك كم نسبه الانسداد، بس خليه يعطيني النسبه وبصور لكم الصدمه. بس معي انا اقول لكم ليش موتر يصرف. تخيل السياره تحتاج 100%، انا موتري 0%، يعني هذا من سد بالكامل من سد. بيخلص ينظف وبصور لكم كم يطلع عندي. الحين صفر، هذا متسكر بالكامل، عشان كذاك الموتر يصرف بترول. خلصنا منظفين اول كم كان 0%، شوفت عينك 99%، باقي واحد، الواحد يقول لك مات. 99% كان صفر، يعني نظفوه كامل يا الحبيب. هذا خلصنا التنظيف كامل.